عندك الموديل انستالي ياك لا الموديل شنو صافي شنو alors pour commencer un projet ممكن صور l'écran ياك لا كابتور قدام ياك نورمالمون كتكليك فيه كلشي عليها صافي خدام. Alors, on commence par créer un projet Java Web parce que SOAP خاص واحد السيرفر ويب دونك شنو كنديرو بروجي J2E بروجي جافا ويب هو فين كنديرو سيرفيس او بي اش بي دونك يقدر نديرو سيرفر في بي اش بي نقدروا نديرو في جافا. المهم يكون J2 يكون واحد السيرفر ويب هو اللي كيعطينا لاكسي لي سيرفيس. Alors اش نسميوها نديرو داك ليكزومبل مثلا ديال كالكولاتريس اللي درنا في ايغيم. كالكولاتريس ندير لها دو في اس كالكولاتريس ويب سيرفيس ياك نديرها اس واب كالكولاتريس اس واب او نديرها بلاس فيش سويفون بلاش ما تحتاجش فريم ورك بلاش ما نحتاجوش كاع حتى شي باج ويب نحتاجو حنايا الجافا ستوندار غير هو خاص الويب باش يديبلوي الويب سيرفيس. هذا غنستخدم ما نحتاجوش غنجيو لي بروجي هنايا كالكولاتريس ها هي هذه هي كالكولاتريس غنديرو كليك دوات نيو هذا غنقلبو على ويب سيرفيس في الميني كدير ويب سيرفيس داكور ويب سيرفيس ندير ليه باكيج اش غنسميو هاد الويب سيرفيس نسميو كالك كالكولاتريس هاكا هي سميها كالك نديرو باكيج كوم بوان سير بوان اس او بي فينيش نعم لا دير اللي عجبك باكيج كيما بغيتي هذا حنا قسمنا الاول درنا كوم بوان سير بوان اريمي والثاني درنا فيه كورفا والاخر بوان اس او بي باش يبقى داكشي اورغانيزي. الوغ ها هو الويب سيرفيس ديالنا تقدروا تكتبوه مانيوال يعني انت ما كتشوف راه كلاس عاديه بابليك كلاس ولكن زايد فوق واحد اروباس ويب سيرفيس والسميه ديال السيرفيس نيم باش كيعرفوها الناس ا ديستونس هي كالك. لي ميثود ديالها كتسمى ابت ويب ميثود السميه ديالها مثلا هيلو تقدر تسمى هنا مثلا سي هيلو عندك انت سميتها سي هيلو ولكن اكسبوزيها للناس بهيلو. Les paramètres par exemple on a le paramètre renommé txt mais il est exposé à l'extérieur avec un nom name c'est une name هذا اش كدير كتاخذ كتريتورن hello plus text هنا نقدروا نزيدوا ميثود اخرى بحالها كوبي كولي وتزيدها او لا نقدروا تجي لهذا الديزاين كاين هذا الميني ديزاين كاين هذا الديزاين كتدير اد اوبريشن كيف سميت لوبيراسيون دير لها اد مثلا اد شنو كتريتورني انت ياك اش لي بارامتر اللي كتاخذ ا تيب ديالو انت اي البروسي بارامتر بي سون تيب انت اوكي. هنايا الا كانت شي اكسبسيون بتزيدها من اكسبسيون كتروز هنايا تلقى واحد اد زاد هنايا هاهي ياك يا نديرو ريتيرن ا بلس بي ياك دابا باين هادي ميثود عاديه
الوغ باش نشوفوا الويب سيرفيس ديالنا كتجي لواحد كتلقى واحد الدوسي تزاد هنا سميتو ويب سيرفيس، تلقى فيه هذيك كالك كليك دروات ديروا تيست ويب سيرفيس، ولكن خاص بدا البروجي يكون ديبلوي، نديرو ديبلوي البروجي. صافا ديبلوي دابا نقدروا نديرو كالك تيست ويب سيرفيس. السيرفيس غيحل لنا النافيغاتور فيه داك واحد الانترفاس كيدير هادي نيت بينز، هادي ما غاديش تلقاوها في بي اش بي ولا اكليريش، هادي واحد الانترفاس فيه بحال هو كيدير واحد الكليون ويب سيرفيس لراسو. اي باش تيستي واش السيرفيس خدام مزيان. الكروم ثقيل شويه. او الشيف ديبلوي كالك تيستر نو يتشارجها. هاي ديك اد شفتها، هذيك الميثود ديالتنا هيلو ندير سير 2015 كليك على هيلو باش اكزيكوتيوها. هاي شفتها هيلو سير او ريبونس اللي جات، شفتو الريبونس اللي رجعت. هذوك ديجا هذا هو سواب ميساج، شفتها هو فيه ان هيدر والبودي، شتيه هذاك هو الميساج اللي مشى. واخا نرجع نديرو مثلا اد، نديرو خاصها او خاصها بي ياك، نديرو 5 6 هيا هما لي بان اللي مشاو، هادشي اللي مشى ليها انا ريبونس هي 11. هيا لا دوموند اس او بي، هادشي اللي صيفطنا حنايا، اللي صيفطنا شنو هو اس او ام هيدر وفيه البودي فيه 5 و6 عيطنا الميثود اد. يعني هذا هو الميساج اللي صيفطنا، داك اس او ميساج اللي شرحت لكم قبيله في هنا. لا هو كيقول لك اشنو اللي مشى دابا، هذاك اللي درنا بحال كليون. دابا من بعد انا غندير واحد كليون جافا دابا غتكتب الميثود اشنو غيتجينيرا واحد هادشي، هاد اكس ام ال كيتجينيرا وكيمشي. ملي كتكتب نتايا ا اي بي داك نيت بينز ديالك مثلا راه كيجينيري داكشي كامل، هاد الميساج كامل كيجينيري اكس ام ال ويصيفطو، ما كيبانش لنا حنايا فهمتي. وها كيفاش كيتصيفط، ها الميساج اللي مشى وها الريبونس اللي رجعت. هاي الريبونس تاع ريتورن داش، شفتها. اجي نشوفو دابا لو فيشي دو في اس دي ال، ها فيشي دو في اس دي ال شتيه كيتكريا راسو، ها فيشي دو في اس دي ال شتو هي الفورما اللي هنا لي تيب هو تايب، هنا لي ميساج، هاي ديك اد لي بارامتر ديالها. ياك بان لكم فيشي دو في اس دي ال. اجي نديرو دابا كليون ياك، نكريو كليون، نديرو كليون
كليون كيفاش غيدار؟ كليون غنديرو جافا، اي جافا عادي ماشي، غنسميوه دو في كليون. ياك جينيرا فيشي. دابا خصنا نديرو كوبي لهاد لي غير ديال اس تي اس، كوبي داك الفيشي دو في اس دي خصنا نعطوه للكليون. اصلا تقدر تيليشارجي داك الفيشي دو في اس دي تونجستري وتعطيه للكليون الشومان ديالو. غنشوف اجي هاد اللي بغيت تقدر تحطو في انترنت، تقدر تيليشارجيه تعطيه ليه مانيويلمون اللي يعجبك دابا. في كوربا ضروري تعطيه مانيويلمون. مانيويل. هنايا ممكن تحطو في انترنت، ممكن تعطيه مانيويلمون. هو هذاك كليون غنديرو نيو. هاي واحد ويب سيرفيس كلاينت، شفتيها كليون ويب سيرفيس. نعم ديالي حيت هو لوكال، سيرفر لوكال هوست. نعم بلاتي خاصني دابا هنا حنا في لوكال هوست. إلا ما كانتش كونيكسيون هذاك لي شيما كيكون عارفو هو سميتو نيت بيز ديجا عارفو. انت كيكونوا معاه فاش كتانستالي نيت بيز كتانستال هذاكشي. هنايا سوا تجيبو ماشي بروجي، كتقلب في لي بروجي ديالك داك الفيشي دو في اس دي ال، سوا الا كان عندك فيشي حط عليه بكليوس بي كتقلب عليه هنايا براوز، سوا اي ار ال شفتيه كدير اي ار ال اللي درنا هنايا وكدير فينيش، هو غيجيب لي ويب سيرفيس. هو كيجيب فيهم شفتيه. هو دار واحد الويب سيرفيس ريفيرنس شفتوها. هاد ريفيرونس كنلقاو فيهم داك الويب سيرفيس. هو كالك شفتوه، هاد كالك حنا باغ اكزومبل هنا بغينا نديرو لاديسيون ديال اي بي. خاصني تحل هاد الكالك. هاي اسطول كالك اسطول فوق. هاي ديك اد هيلو شفتو. غندير هاد هاد كليسات طايله. هاي تجلسات حطها يجينيريك الكود. هناك الكود داك ستاب ديال كوربا او ار بي كونتكست داك التخابيق كامل هنا كيجينيريك وحده. وسط الميل كنعيطو لا ماشي وسط الميل، خصها تكون وحده. لا راه ميثود هادي هي برايفت ستاتيك ان شفتها. هي في الميل خصنا نعيطو ليها. دابا هادي داك ستاف داك كتسمى هنايا بورت، داك لو بور داكشي كيتجينيري هنا وكتعيط هي. دونك كنعيطو هاد اد نديرو اوت ديس بي ايكال نديرو مثلا شحال نديرو 5 هنايا 12 بلس هاد 12 5 ياك شفتوه قلت لكم
هذيك اد ولا كنعيطوا الاد. هادشي هذا كيتجينيرا هذا الكود اللي كيكومونيكي مع السيرفر. هادشي كيكومونيكي مع السيرفر ما كنتسوقوش ليه، هو كيديرها كيعيط هاد اد هو من بعد كنعطيو حنايا ا بي كيعيط لها. هذيك هيلو تقدر تعيط لها الا بغيتي، ماشي نفس لا ميثود. اجي نيكزيكوتيو الفيشي. هو دابا ديك فاش لنا سيرفر ديبلوينا قبيله، درنا ديبلوي البروجي صايكم محطوط في السيرفر ويب. اشاك فوا كيعيط لي شي حد هو كيمشي السيرفر ويب كيتكلف يعيط ليه، يعني داك كلاس فيش كتلونسيه كتحط فيه السيرفر وكيبقى كلاس فيش مكلف بهاد القضيه، ماشي سوق اختار السيرفر ديك الساعه. واش كتطلب باش ندير غير شويه سبيس. عندك ويب سيرفر ها هو، شوف ها هو في الشات بانت لكم. هيا شفتوه راه عيط للسيرفر ودار له كالكول هو افيشي لنا هنا. اجي نديرو كليون بي اش بي. عندك ويب سيرفر ياك خدام؟ الوغ نديرو واحد البروجي، نديرو واحد نوفو بروجي مثلا بي اش بي. نديرو ليه اسوابي كليون. ندير نوفو فيشي. نديرو فيه كليون ندير ليه اكستنسيون.
هنا غنديرو بي اش بي. هنا شنو غنديرو دولار كليون ايكال نيو. كاين واحد الكلاس بي اش بي سميتها اس واب اي كليون، اس واب بي مينيسكول. كتاخذ بزاف لي بارامتر. نعم كاينه في بي اش بي غير هو كاين اس و بي. هنايا كتاخذ لو فيشي دو في اس دي ال، هو البارامتر الاول. هنايا تاخذ واحد اري، واحد طابلو فيه هنايا في وسط الاري كيكونو هنايا داك الفيشي دو في اس دي ال ها هو باقي مكوبيلي. داك الشومه ديال في اس دي ال كتحطو ليه هنا ياك. هنايا كتاخذ واحد الطابلو ديال لي بارامتر. هو مثلا تراس واش افيشي لي زيرور يتباع يعني الفيشي اللوغ هكا. نعم كاين فاليو هنايا واش واحد ولا زيرو، يعني واش وي ولا نو، ترو ولا فور. هنايا لا فيرسيون ديال اس و بي سميتها اس و بي فيرشن. اس و بي فيرشن كدير لها لا فيرسيون ديال اس و بي. كاين هاد الفاريبل ديفيني في بي اش بي سميتو اس و بي 1 ولا 1.2 اش من فيرسيون باش تخدم. الوغ هنا كنساليو دابا درنا الكليون، هذا هو الكليون. خصنا نديرو لي بارامتر، يعني لي بارامتر اللي غادي نخدمو بهم. كتجي مثلا دولار بارامتر طابلو ديال لي بارامتر. بارامتر نديرو فيه مثلا ديك ا و بي، نديرو ا هكا بارامتر خصو يكون طابلو فهمتي. ولكن في بي اش بي كيجي هو لي فاريابل كيما درتيه كياخذ هو لو تيب، ما تحتاجش دير التيب في الاول. ايكال ديك 12 اللي درنا قبيله ياك بوين فيرغول. هنايا بي ايكال 5 ياك. هنايا ابخي ما درنا البارام غنديرو روتور، غنديرو واحد الفاريابل روتور. روتور اش كيساوي داك كليون لي زوبجي في بي اش بي كيفاش كنعيطو ليهم، حيت هذاك اوبجي كدير ديك فلاش وكنعيطو لواحد لا ميثود سميتها تيري اس او بي كود. كتعيط لواحد لا ميثود، عيطو اد ياك، وكتعطيها هذاك الطابلو ديال تعطيها واحد اري ديال لي بارامتر صافي. هادي باينه. الوغ نافيشيو في ليكرون ايكو ديك دولار مع كيرجع لنا هو اوبجي. اوبجي غنعيطو لها دريتور هكا غير افيشي لنا ديك الريزلت
ندير ليه مثلا هكا 12 بليس 5 ايكال ونديرو بوان ياك. هنا كيخصنا شي واحد الترايكات هي الاولى تراي ديالها نديرو كات كاتش دورة اونس هنايا مزيان. شنو خاصنا واحد اني سيت اني سيت كنبدلو واحد الفاريابل واحد البارامتر في الكونفيغوراسيون فيش الكونفيغوراسيون ديال الويب سيرفر سميتها واحد الكونفيغوراسيون سميتها SWAP WSTL تيري كاش تيري enablement نديروها زيرو ديزاكتيفيها هادشي ديال تاع هادي قراها WSDL كاش enablement كاش انيبلد هي دابا فاش كنعطيو فيشي دي اس دي ال الا بقينا كنعيطو كيبقى عاقل على واحد الكوبي ديال داك فيشي اس دي ال عنده يبقى عاقل الا تبدلات عند السيرفر ما يبقاش يعيط للاخرى تسنى واحد ساعه ولا ساعتين عاد يمشي يعيط يعني تبدلات شي ميثود عند السيرفر غتبقى تسنى انت تاي اكتواليزي هو الكاش ديالو كيبقى الوامب سيرفر دايرها في الكاش حاط واحد الكوبي في الكاش حتى كيعيط لها مره اخرى باكور خلينا درتي انيبل فيها زيرو درتها فولس يعني اشاك فوا عيطت الفيشي كيمشي يجيب الفيرسيون دو في اس تي يعني ملي كنتي في ديفلوبمون كديفلوبي في لابليكاسيون خصك ديرها ديزاكتيفيها باش اشاك فوا درتي شي موديفيكاسيون في الجافا خص تلقاها في بي اش بي تلقى ليكزيكسيون ديالها خدام باكور ملي يولي السيرفر في برودكسيون مابقيتيش كتموديفي في داك الفيشي خاصك ديزاكتيفيها باش داك لي دوني الا عيط شي واحد الفيشي دغيا يتيكزيكوتا ما يبقاش كيجيب فيشي في اس دير كامل الا كانت كونيكسيون ثقيله كتعطل يبقى كيجيب دي دوني صغار ما يبقاش اشاك فوا يجيب فيشي. الوغ دابا هادشي اللي كاين باين لكم ياك بان اجي نيكزيكوتيو نشوفو عيطوا عليه شنو لوكال هوست اول اسمه عيطوا على كليون بون بي اش هنايا قال لك ما عرفش هذا اس واب كليا كنمشيو للكونفيغوراسيون ديال ويب سيرفر ما عنديش ليكرون هنايا ويب سيرفر كتمشي للبي اش بي ويب سيرفر كتمشي للميني بي اش بي PHP setting لا PHP extension تلقاه PHP swap انا الليكرون دابا كنسجل دابا كامطاز ديال هيه فهمتي دابا قاسم الليكرون كامطاز ديال كنسجل فيها هادشي هنايا فهمتي يعني هاد الميني ديال الوامب كاين في داك لتحت هاد الساعه ما كيبانش في الليكرون دونك كتبوا عندك صافي PHP extension عاد تلقى PHP تيري SOAP اكتيفيها تكليكي عليها بتاكتيفيها بوحدها يولي حدا واحد اللعيب تكليكي عليها فلوم
السواب درت واحد لا بتيت ايغور هنايا فهاد السواب كار راه فيها دو تيري هاي دابا عرفت هو شفتوه دابا اخر حاجه غنديرو نكومونيكيو مع شي ويب سيرفيس كاين سيغ انترنت ها هو داك السيت اللي قلت لكم ديال ويب سيرفيس اكس بوان نت ويب سيرفيس اكس بوان نت هنايا كيبان لك لي سيرفيس اللي كاين ياك ندير مثلا كورنسي كونفيرت ياك ها هو كورنسي كونفيرت هو هاد الفيشي دو في اس دي ال ديالو هاد السيرفيس ديسكريبشن ها هو اللي هذا هذاك هو فاش يدير في اس دي ال ديالو وراه مقاد بلا اي اس بي لونغاج اي اس بي لا اي اس بي ولكن راه فيش هذا السيرفيس هذا السيت مقاد بلا اي اس بي ها هو الفيشي شفتوه هذوك لي تيب هما دي تيب دايرين هما بشكل دار واحد تيب سميتو كورنسي وصل منه لي فالور ديالتو سوري نديرو نيو بروجيكت ثقيل او كنديرو نيو بروجيكت نديرو جافا نسميه كليون ديستون اسواب خير شويه البيسي صبروا معاه هاو التكريات سيرفيس كلاينت غيقول لك عطيني اللين ديال داك فيش الفيست هو غيتيليشارجي
هاو كيتيليشارجي في داك كورنسي كونفرتر شتي. هاد التيليشارجمون تقدروا ديروه بلانفيت كوموند بحال كيف درنا في داك اي دي ال. كاين واحد الكوموند سميتها دبليو في اس امبورت، هاي شفتها وكيعطيها ليا وكيتيليشارجي ليك هذوك اللي فيه الشيء اللي خاص. لكن نيت بينز كيسهلها كيدير كلشي جرافيك. كوربا كيف قلت لكم حيت قديمه ما بقاوش الناس كيديفلوبيو لي زوتي ولي بلوغين ديالها، ما بقى كيخدم بها حتى حد. دونك علاش غنديفلوب ويب سيرفيس اس او بي والريست كاينين دي بلوغين ديالهم موجودين. دابا هنا كيبقى يديبوندي على الكونيكسيون انترنيت. واش تخيلوا ولا خفيف معاه كيجيب لي زانفورماسيون كاملين. ها هو جاب اول سنه. دابا غنجيو هنا لهاد البروجي تيليشارج ويب سيرفيس كونفرتر. شفتوه غنديرو كونفرتر اس واب بي. هذا اس واب 1.2 وهذا بقيت بوست هادو ديال الريست. هاد الجوج الاخرين هذا اس واب الفيرسيون 2 هذا الفيرسيون 1. نجيبو هاد كونفرسيون ريت او حطينا هنا. اش كيدير كيعطوه دو كورنسي يعني دو دوفيز جوج العملات وكيرتلنا الدوبل يعني الغاسل ديال وحده بارابور الاخرى. بحال مثلا نعطيه دولار للدرهم يقول لك 10 مثلا 10 دراهم هي دولار دي كيرتلنا لك دوبل. غنديرو اكزومبل هنايا نديرو par exemple 10 درهم. نقولوا درهم هكا باش تعرف ماشي درهم ايكال. ونديرو هنايا نديرو بليس غنديرو كونفيرشن ريت كورنسي بوان دولار ياك USD to MAD. نديرها هكا شنو USD هو يونايتد ستيتس دولار امريكي ماشي. كاين السي اب ديال اللي كتبقى هي كنديان دولار كندي. دابا هكا كتعجبك شفتها 10 هي كونفيرسي من الدولار للدرهم وضربها في 10 ولا العكس اللي خصنا نديرو واقيلا. يعطيك من الدولار للدرهم هي شحال. ونشوفو نجربو دابا نجربو الى يتقلبو وحنا نشوفو. خصنا نقلبوهم ياك نقلبوهم. هنايا ام ار تي وهنايا يو اس دي. شفتو الكالكول راه دارو سيغ انترنيت ومشى للسيت ديستون باش دار الكالكول ويرجع لنا الريزلتا. ها هو شفتوه 10 دراهم كتساوي دولار فاصلة 026 وكيبقى هذيك لا يعني الدولار للدرهم كيبقاو ميزاجور يعني فيما تبدلات القيمات الدولار كتبدلوا.
كاين الاورو كاين. نعم كيتبدلوا في السيرفر. دونك ها هو هذا السيت هذا فيه تخيل هذا الكروم. دونك هنايا انتم راه كاين باغ اكزومبل باركود جينيريتور، تعطي واحد الرقم يجيني لك الكود بار، عرفتي لك الكود بار كيجيني لك التصويره كيرجع لك بي ان جي تحطها انت ديك الساعه عندك. كاين مثلا جي يو اي بي سيرفيس كيعطي لادريس بي يعطيك الدوله فين كاينه ولا المدينه جي يو اي بي. كاين هذا مثلا فوركاست ديال الويدر ولكن ديال يو اس اي كيعطيك لا ميتيو ديال يونايتد ستيت. تعطيني مدينه مثلا ويعطيك الويدر فوركاستين الويدر لمده سيمانه. كاين الويدر اللي كيعطيك ديال اكتويلمون شحال في الحراره وكيعطيك فوركاست يعني واحد السيمانه ولا جوج شحال كيفاش غتكون الحراره. اي واحد كتدخل ليه كتجبد داك الفيشي دو في اس ديالو وتحطوه عندك وعيط ليه. هو بحال هذا شنو كيدير؟ كاين فيه جوج لي تيب، كاين جيت ويدر باي بليس نيم ولا باي زيب كود، يعني كدير كود بوستال وكيعطيك سميتها ولا دير المدينه ديريكت. كاين فيه جوج لي ميثود. ها هو الدي في اس دي ال ديالو. دونك نتوما بقاو تبدعوا في هذا الشيء هذا. يلا السلام عليكم. سدوا هاد الكامطازيا.